800 دولار راس هوام 5 عشان اسمعي 1000 دولار. اسمعي خليني احكي والله العظيم، وغلات ام عبده، وانا ما بحلف غلات ام عبده غير الشهاده. لمت له 2800 دولار كرمال يعمل عمليه لابنه. قام تعرفوا ايش شو العمل الحاج اللي عم يعمل هيك؟ قام راح تجوز بالمصاري على مرته. ليش؟ راح تجوز على مرته بالمصاري. ليش بطل؟ قام مرته صارت تدق لها لام عبده وتدعي عليها. ايش رايكم؟ هذا بيعمل خير. انا من هون رايي ما بقى نعمل خير مع حدا خيوط. وابنه معه فتحه بالقلب، احذروا ليش. والله العظيم المجاري، احذروا للمجاري البوليه. مطهور. مطهور، مطهرينه غلط، والولد صاير معه انسداد بالمجاري. ايه، عشان شمت له المصاري كرمال يعمل عمليه لابنه، قام راح اتجوز على مرته فيها. وقت اجى عندي اطالعه مره ثانيه، والله العظيم ما طالعته، قلعته. ام عبده. عم اشتكى علي، قال انا نازل له عندي 25000 دولار. هي في خلص هلا صار الموضوع. بس على كل الاحوال انا ما بقى اسكت. صار الموضوع عنا يعني. انا مره سكت كثير قام انأذيت. خلص. صار الوضع، صار الوضع عندي، صار الوضع عندي وبس. خلص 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 خلص، لاني ناس والله العظيم ما بقى، ما بقى يا زلمه. بتيجي بتعمل خير مع حدا، بتاني نهار ضايق له. لك انا من غوالي من هون اذا بتشوفوني مطالع حدا حاله انسانيه وهيك، ترى شبوني وغلطوا علي. انا من هلا عم بقول لكم، ما بقى. اذا بتشوفوني مطالع حدا تعمل له حاله انسانيه او تعمل له لمه، شبوني واغلطوا علي، ماشي؟ لأنه للأمانة. هدش هي امانه برقبتكم اذا ما بتشبوني. ابو عبدو، سيارتك ال 200,000 دولار وين؟ الله كريم. عامل لك كراج خاص بالشريان بالموجامبو، بالموجامبو عامل لك كراج خاص وحيط. انا بالنسبه لي ساعدت ناس كثير. لا بس ساعدي حدا، اجعلي.